السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لقاكم بصحه جيده. بغيت نشارك معكم وصفه ديال الزكام والسعال اللي في هاد الوقيته هادي كلشي كيعاني من الزكام والسعال. هاد الوصفه هي اللي سهله وبسيطه وكتصلح للدراري الصغار حتى هما. كناخدو يعني برتقاله للتشينه، كنحاولوا نوضعوها بشويه د الماء ونسلقوها تقريبا واحد 15 دقيقه فوق النار. من بعد كنحاولوا نحيدوا لها القشره ديالها اللي كتزول بسهوله، وكنقيوها وكنوضعوا عليها شويه ديال العسل النحل الطبيعي، يعني العسل الحره كما كتشوفوا في الصوره. وكنحاولوا ناكلوها، يعني كنعطيوها للوليدات تقريبا من 3 سنوات فما فوق. يعني راه صالحه لهم الصراحه. انا جربتها لولدي وجربتها لراسي، الصراحه عطات نتيجه والله الا زوينه، وقررت نشاركها معكم. من اول استعمال كيبان لكم الفرق، وممكن تعاودوها لمده 3 ايام، وما الصراحه ما كتبقاش داك الساله وما كيبقاش داك الرواح اللي كيكون في الاول مجهد. وكنتمنى تعجبكم الوصفه ديال هذا النهار، وما تبخلوش عليا بلايك وبارطاجيو الفيديو مع الاقرباء ديالكم، وشكرا على المتابعه، والى فيديو لاحق ان شاء الله.